السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم المباركة. موضوعنا هو موضوع السعال أو الاختناق في الغدة والحنجرة. السعال، بعض الناس، بعض الإخوان والأخوات يمسكه السعال عندما يراه الناس في وليمة أو في عرس أو في مناسبة أو في عمله، يعني تأتيه سعة، يعني أو كحة ما يستطيع لا تتوقف، لأنها ليست من تلقاء نفسه، تسببها الشياطين له، وخصوصا بعض الأخوات إذا أصيبت بالعين على حفظ القرآن، لما تذهب تقرأ القرآن أو تقرأ أمام النساء الذين يعجبن بصوتها أو بترتيلها أو بتلاوتها، يؤذنها بالعين والحسد، ولما تبغي تعرض حفظ القرآن على أستاذتها أو كذا يأتيها هذه الكحة لأن الشياطين تخنقها. لذلك علاج العين القوية الحاسدة أو المعجبة الخبيثة، ونحن سنركز بين قوسين بالمعجبة الخبيثة في الغدة والحنجرة، لأنها تأتيك من أحبابك أو قاربك أو أصحابك أو من الأخوات التي الصديقات والأخوات والصاحبات. ستقول: بسم الله تبطل كل عين معجبة خبيثة معقودة في الغدة والحنجرة أو محروسة. بسم الله تبطل كل عين معقودة، بسم الله تبطل كل عين معجبة خبيثة معقودة في الغدة والحنجرة أو محروسة. أو تقول: بسم الله تفتح كل عين في الغدة والحنجرة تخنقني، بسم الله تفتح كل عين في الغدة والحنجرة تخنقني. وهكذا تكرر هذا الدعاء، وأفضل وقت تكرره فيه عندما تقرأ برنامجك من الرقية الاجتهاد. عندما تقرأ هذا البرنامج من الرقية بعده تقول هذا الدعاء، سترى أن العيون تتفتح فيك. أو إذا شعرت بسخونة وإذا أنت تكرر هذا الدعاء وشعرت بسعال كثير واختناق، والله العظيم استمر ولا تتوقف. هذا نصيحتي من العبد الفقير، نصيحتي إليكم: استمر ولو شعرت بالاختناق، ولو شعرت بالسعال الكثير، استمر لأن الشيطان يتأدى الملعون فيك في الغدة والحنجرة. فبعد هذا السعال الكثير تأتي بعده الراحة، لأنه يتأدى أكثر بهذا الدعاء. فبعد هذا الاختناق تشعر بالراحة وإلى الأبد لم تكن تشعر بها من قبل. أقول قولي هذا والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.